لما اتصل فيها وقال لها موعدنا اليوم بالمدى، قالت له ما عم اسمع صوتك صاير صدى. ختموا كلامهم مبتسمين وقالوا كمان ما في حدا، هو كان اسمه محمد وهي اسمها ندى. مدى يعني بالميدان رح نتظاهر باسم الله، الصدى يعني الشجعان حامينا بعون الله. ما في حدا يعني الأمان مضمون بإذنك يا الله، ملنا غيرك عجل فرجك نصرك يا الله. هي قصة شاب وصبية بثورة سوريا السلمية، على فكرة محمد شاب سني وندى علوية. هي قصة شاب وصبية بثورة سوريا السلمية، على فكرة محمد شاب سني وندى علوية. كانوا فوق ال2000 واحد كله ردد حرية، تضامنوا مع أهل الدرس ويدا واللاذقية. وإذا قالوا اخلوا بسرعة يعني انهوا الغنية، باصات الشبيحة وصلت جيوش الأسدية. هتفوا لإدلب وريف الشام وأهل درعا الحموية، حسكة رقة وقامشلي حلبية وحمصية. سوريا كلها ايد وحدة رفعة راية حرية، سنة دروز مسيحية وشيعة وعلوية. هي قصة شاب وصبية بثورة سوريا السلمية، طالبوا بحريتنا بمظاهرة سلمية. هي قصة شاب وصبية بثورة سوريا السلمية، على فكرة محمد شاب سني وندى علوية. ندى ومحمد متزوجين، يوم عرسهم صاحوا تكبير وقالوا قسطن لغياس ابن البطل الصغير. تذكروا يوم التظاهر لما كان الظلم كتير، وكيف هلأ بعد الحرية السوري عايش أمير. وعلى مزبلة التاريخ راحت هالعصابة الهمجية، هنن وكل واحد ولاهن من حزب البعثية. نحنا كلنا متساويين ما عنا طائفية، نحنا بكل فاخر منقولها طائفة سورية. هي قصة شاب وصبية بثورة سوريا السلمية، قصة ثورة ما هزتها كلمة طائفية. هي قصة شاب وصبية بثورة سوريا السلمية، قصة ثورة ما هزتها كلمة طائفية. Oh.